السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة الكرام، الأخوات الكريمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. جولة عبر الطبيعة الخلابة، مناظر رائعة، فضاءات خضراء ما شاء الله. طريق سيدي حجاج من جدة. نبدلو شوية على الشقق ديال السكن الاقتصادي والمتوسط. اللي بغى يجيب وليداتو يجيب عائلتو تبع معنا هاد الفيديو. كاين فين ينسوا العائلات الوليدات، فين يقدروا النهار كامل. هتبقى تشوفوا الناس كيبيعوا الحليب، الرياب، الدجاج البلدي، البيض، اللبان، العشيشات كيطلعوا كانتو. مرة نلوحو لكم فيديوهات مع تبارك الله الشطح الحمد لله. والناس راهم غمالو في الديور ديالهم، غمالو بهاد الشا، اللهم لك الحمد عليها. كيفكروا شراق الشميشه يخرجوا الوليدات ديالهم. انت بغيت تخرج وليداتك، جيتي للسبيط، جيت سيدي حجاج، جيتي قدام الازهار، مطرتي طمليل، سير جيت المجدبه. تبع معنا الفيديو كاين ما يتشاف. قدر الله واحد الاسبوع ديال الشميشه سخون الارض اللي تبارك الله. شوف الورود ما شاء الله، شوف الحمد لله.
الحمد لله. ماشية الحمد لله. البقر وقفوا شبعوا تبارك الله 40. اللهم لك الحمد. اللي من برا هو اللي باني دويرتو هنايا بهاد الطبيعة زوين، وعيش الهدوء والكلم بعيد من الضجيج والصداع ديال السيارات والشركات والصداع ديال بنادم. غنمشيو للدار البيضاء ان شاء الله. سيدي حجاج سيدي موسى المجدوب. وهنا كيكون كيعرضوا الناس السلع ديالهم، كتكون العشية عامرة هنايا جوع العصر، بداو يجيو الخبز، صحاب اللبان، صحاب السيكوك، صحاب البيض، الدجاج، الخضار، الفواكه، كلشي كيكون هنايا. غنديرو ان شاء الله شي فيديو هنايا يسخن الحال شويه، نجي ندير لكم شي فيديو على الطبيعه هنايا.
ما يتشاف الحمد لله. هانتوما اللي بغا يخرج وليداتو ولا يجي مع الاصدقاء ديالو ولا يجي بوحدو موجود ما يتشاف هنايا. حفظكم الله. ما تنسوش تابوناو معنا في القناه وفعلوا الجرس ليوصلكم كل جديد. اللي بغا الخضره طريه ورخيصه في الثمن راه كاين الخضره كيجيوها يوميا وكيعرضوها للبيع على جنبات الطريق.